بالله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله نحب نوضح une fois pour toutes ونهائيا وإلى الأبد على قصة العربي سناقرية وأمان الله مميش اللي قال عليه العربي سناقرية إنه هو مسحور. يا سي العربي، أنت لا عندك لا وثائق، لا عندك ملفات، لا عندك أدلة تدل اللي أمان الله مميش مسحور. أمان الله الأخطاء هذيك تصير مرة واثنين وثلاثة، تصير في أكبر، حتى في أكبر، في أكبر الفرق. كورتوا 3 مرات في 3 كلاسيكوات ياكل 3 عظميات، كورتوا وماندراك رئيس الفريق، حارس الفريق الملكي، 3 عظميات ياكل في 3 كلاسيكوات في 3 مباريات. وأنت تقول لي اللي معناتها، تقول لي معناتها الاخطاء هذه تصير في اكبر الافرق، الاخطاء هذه تصير معناتها في اكبر الافرق. رئيس العربي سناقرية ما تقول كلام من فراغ الا ما تكون معناتها ما تكون.